السلام عليكم، مرحبا بكم معايا اليوم في هذا الفيديو. اليوم غادي نخدموا واحد ريزيمي ديال الدرس ستاتيستيك. ريزيمي هذا عباره عن الشكل ديال التمرين. ما تنساوش ديروا لي سبسكرايب والجيم اللي عجبكم الفيديو. هنا عندي واحد لي نوت ديال واحد الكلاس. ديال الكلاس كل واحد شحال جاب 14 14 13 14 15 15 14 16 الى اخره. آه، هاد ال- هاد هاد ال- هاد النقط بغيت ندير لهم الاحصائيات ديالهم. شنو يعني كيفاش غادي ندير لهم الاحصائيات ديالهم؟ الا بغيت لي كاركتير بالعربيه هي قيمه الميزه. قيمه الميزه بالنسبه لبغيت قيمه الميزه اللي هي لي كاركتير. شنو كندير؟ كنشوف هنا النقاط اللي عندي اشنا هما. عندي 13، عندي 14، 15، كنكتبهم هنا. عندي النوع هاد بحال الشكل ديال النوع. هاد لي كاركتير الشكل ديالها هي النوع، ولكن بالعربيه كتسمى قيمه الميزه. النوع هنا عندي 13، عندي 14 هاهي، عندي 15 هاهي، عندي 16 هاهي، 17 هاهي. متفقين؟ بالنسبه ليفيكتيف هي شحال عندي من 13. شحال عندي من 13، شحال عندي من 14 كنكتبهم لتحت، شحال عندي من 15 كنكتبهم لتحت. كيبان لي هادشي واضح ساهل بزاف. عندي شحال من 13، عندي 5 غنحسبهم: 1 2 3 4 هي 5. شحال عندي من 14؟ عندي 10 هما: 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. هو الطابلو راه كيكون عندك، ما كيكونش كاع، انت خاصك تعمرو. ولا نقدر نعطيك هادشي وانت خاصك تعمرو، يعني الطريقه باش كتعمرو انا كنوريك دابا. متفقين؟ شحال عندي من 15؟ عندي 7. على حسبتهم هنا غادي نلقاهم 7. شحال عندي من 16؟ عندي 2 هاهي، 1 هاهي 2. شحال عندي من 17؟ عندي 1 هاهي، هي هادي هاهي 1. متفقين؟ هنا الطوطال كنحسبوا هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي كنحطوها هي 25. كتسمى هاد 25 كتسمى هي افيكتيف جلوبال، يعني الطوطال ديال هاد ليفيكتيف جلوبال. متفقين؟ هي 25. دابا نمشيو ليفيكتيف كوميلي. بالنسبه ليفيكتيف كوميلي شنو كنديرو؟ كناخدو هاد العدد اللي هو 5. شنو كندير ليه؟ كنزيد عليه زائد 10. عقلو مزيان. 5 كنكتبها هنا، 5 زائد 10 هي 15 كنكتبها هنا. 15 زائد 7 هي 22. 22 زائد 2 هي 24. 24 زائد 1 هي 25. متفقين؟ وما كنديروش الطوطال ملي كنقراو هاد الكوميلي، ما كنديروش الطوطال كاع. بالنسبه الفريكونس هو ساهل. كنشدو هاد 5، هاد ليفيكتيف كنقسمو على الافيكتيف جلوبال. افيكتيف جلوبال قلنا هو 25. دونك كنشدو 5 كنقسم على 25 هاهي، 10 مقسوم على 25 هاهي، 7 مقسوم على 25 هاهي، 2 مقسوم على 25 هاهي، 1 مقسوم على 25 هاهي، 25 مقسوم على 25 هي 1. ولا الطوطال كنجمعو هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي زائد هادي كتعطينا في الاخر 1. متفقين؟ بالنسبه لهنا هاد 5 ديفيزي بار 25 اللي حسبتها غادي نلقى هي 0.2 الى اخره. انا اللي كيفهمني هي 0.2. هاد 5 ديفيزي بار 25 بغيتي ديرها ما بغيتيش بلا ما ديرها. متفقين؟ دابا الا بغيت هاد الفريكونس هاد الفريكونس بعدا راه نسبه كتكون صغر من محصور ما بين الزيرو والواحد. صافي ما كتفوتش ليه الواحد، دونك كتكون ما بين الزيرو والواحد. متفقين؟ دونك هنا عندي 0.2. هاد 0.2 بغيت نحولها بورسونتاج. اشنو كنضربها في 100؟ كنضربها في 100 غادي تعطيني 20. 0.4 نضربها في 100 غادي تعطيني هادي نضربها في 100 عطاتني هادي نضربها في 100 الى اخره. متفقين؟ ولا جمعتهم كاملين غادي تعطيني 100%. متفقين؟ عندي الفريكونس كوميلي. فريكونس كوميلي بحال افيكتيف كوميلي. شنو كنشدو هاد 0.2 كنحطها هنا. 0.2 كنزيد عليها 0.4 كنحطها هنا هي 0.7. 0.7 بليس 0.28
كنحطها هنا الى اخره. كنبقى غادي بنفس الطريقه. هنا قلت لكم ملي ما كتكون عندي هاد كوميلي ما كنديرهاش صافي. دابا بالنسبه لهاد لي زونغل ما غادي نوريكم حتى الاخر، ونوريكم الطريقه كيفاش غادي ندير حتى نلقى هاد انا درت هاد لي زونغل، هاد لونغل هادي درتها غير على حساب باش نوريكم واحد الجراف حتى نجي ليه. دابا هنا بالنسبه هنا هذا دياغرام اون باطون. دياغرام اون باطون كيكون عباره عن اعمده، عن عصي بحال الشكل ديال العصي. لاحظتوا هنا كتكون عندي افيكتيف، وهنا كتكون عندي لي كاركتير. متفقين؟ دابا هنا شنو عندي هنا لي كاركتير اللي عندي هي 13 14 15 16 17. هاني كتبتهم 13 14 15 16 17. تقدر تكون هنا عندي روج فيغ نوار، عندي الوان. تقدر تكون عندي اي ماركات ديال الطوموبيلات، يقدر يكون اي حاجه. هنا بحال نعطيكم اكزامبل، كون كانوا عندي الوان هنا غادي نعطي روج فيغ نوار، هنا غادي تعاود روج الى اخره. غادي نكتب هنا روج وغادي نحسب شحال عندي من الغوج، نكتبها تحت منا الى اخره. راه ساهل هادشي بزاف. دابا هنا عندي لي كاركتير هي 13 14 15 16 17. هما 13 14 15 16 17. متفقين؟ دابا بالنسبه ل 13 شحال عندي في ليفيكتيف ديالها؟ افيكتيف عندي 5. دونك هايا كنمشيو 5 عندي هنا، عندي ما بين 4 و 6. دونك كندير النقطه، كنديرو نقطه وكنديرو خط عمودي. متفقين؟ قطعه عموديه الى اخره. هنا عندي 13 14 عندي 14 هي 10. هيا كنمشيو ل 10 كنديرو نقطه ونهبطو. متفقين؟ الى اخره. راه ساهل هادشي، وديجا غادي تكونوا قريتو في البريمير، يعني كتبدل غير شي حوايج قلال. دابا نمشيو للدياغرام سيركولار. الدياغرام سيركولار هو هذا. كيفاش كنرسموه؟ ساهل. كنرسمو دائره وكنعرف يكون المركز ديالها معلوم، يكون ساقل ويكون السونتر ديالها كنعرفوه. متفقين؟ نسمي انا هو او. متفقين؟ كنرسم لو غايون ديالها، بحال نرسم هذا هو لو غايون. نمشي نشوف هنا بالنسبه ل 13 كاركتير ديال 13 شنو هي اللونغل ديالها؟ الزاويه ديالها هي 72 درجه 72. دابا نمشيو 13 هي هذه اللي بالزرق. متفقين؟ شنو كنرسم؟ لو غايون هنا واحد الشعاع. متفقين؟ كنرسم هنا 72 درجه. هاد الزاويه هادي كنرسم فيها 72 درجه. متفقين؟ بالنسبه لهاد الزاويه هادي كنرسم فيها 72 درجه كنسطر. دونك هادي هي 13 صافي. وكندير هنا كنلونها بشي لون، وكندير هنا زعما هادي راه هي 13 اللي لونتها بالزرق صافي. اللي شحال كتشكل لينا 13 في الفريكونس ديالها؟ 13 كتشكل ليا في الفريكونس ديالها هي 20%. ها هي اللي كتبتها لكم هنا. متفقين؟ بالنسبه دابا نمشيو لهادي اللي بالحمر اللي هي 14. كيفاش تلقيتها؟ كنمشي 14 هنا 14 كنشوف الزاويه ديالها شحال، اللي هي 144. كنمشيو لهنا هاد الزاويه دي كنعبر فيها 144. راه ماشي مشكل هاد اللون هذا يكون هنا ولا راه بحال. كنمشي هنا نعبر 144 درجه 144 درجه زاويه فيها 144 درجه وكنسطر. وهذه كتشكل ليا 40%، هي اللي غادي تشوفوا هنا. هاي 40% الفريكونس ديالها هي 40%. متفقين؟ دابا نمشيو بالخضر. اللي بالخضر هي 15 نمشيو للزاويه ديالها 15. الزاويه ديالها هي 100.8. كنمشيو نرسمو الزاويه فيها 100.8. وهاد الزوايا كلهم يعني الراس ديالهم كيكون هو المركز ديال الزاويه. قلت لكم 100.08 كديروا يعني 100.8 قلت 100.8. دونك كتمشيو ترسموا الزاويه ديالكم، وهذه راه هي 28% الى اخره. كنتمنى يكون هذا الفيديو يعني عجبكم، واللي ما فهمش شي حاجه ممكن يخليها لي في لي كومونتير.
وان شاء الله يكون خير. يلا بسلام عليكم.